campagne وكتخدم على les hashtags. هذا الا كنتي كاين طرق باش غادي تربح الفلوس، الا كنتي يعني user عادي او لا influenceur. بعد ما بقيتي كتبوستي وكتشارك تمايا وتجمعوا عندك بزاف ديال les followers، عندك الطريقة الاولى واللي معروفة عند كل شيء، une fois كتوصل 1000، يعني 1000 followers ديال هاد la vidéo. الموضوع ديالنا اليوم هو تيك توك. okay، هذا الموضوع ماشي كتاب، donc ماشي شي قريت شي كتاب، بل كان بودكاست من les podcasts اللي قلت لكم بقاو تتبعوا في جوجل بودكاست على ال social media. دواو على كيفاش ان تيك توك مفيد les marques القدام، وباعتبار ان الموضوع اصلا يعني كيهمني، قررت اننا نديسكوتي، وممكن ان تكون opportunité لواحد فيكم ان شاء الله من هنا للقدام يستغل هذا ال plateforme. اللي خص تعرفوا الدراري هو ان تيك توك ماشي شي plateforme اللي عاديه، بل انه كيتسمى تا هو من les social media القويين في هذا الوقت، باعتباره راه فات 800 مليون active users. okay، و حاجة اخرى اللي خصكم تعرفوا وكنظن ان اكثرية عارفينها، فانه تيك توك كان يعني كان بعد ما خدات بيت دانس، يعني شرات ميوزيكلي، فما بقاش غير عبارة عن lip syncing كيف ما كان. ميوزيكلي كان كتطلق مزيكا وكتبعها نتايا وصافي. كنظن ان المحتوى في تيك توك مازال غادي في هذا السياق مع المزيكا، mais راه ما بقاش غير عبارة عن lip syncing، بل انه عطاو opportunité حتى اللي صحاب les memes او لا الناس اللي كيديروا ال dance، يعني break dance ولا شي حاجة ديال ال sport، او لا الناس اللي كيديروا كوميديا، باعتبار انه الفيديوهات ما بقاوش محدين غير في 15 secondes ولا شي فيديوهات قلال، بل ان ممكن ان تسجل حتى لدقيقه، يعني 60 secondes. هذا يعني كيعني ان تيك توك عندها واحد المنهجية بحال اللي بغات تمشي دير ال plan كما خدمات فاين، وبغات ان تعطي opportunité لكلشي الناس، ماشي غير اللي كيديروا lip syncing. هذه من جهة. حاجة اخرى اللي خصنا نهضروا عليها قبل ما نطرقوا لطرق الربح، هو انه تيك توك مازال يعني مازال كيحاول يعطي فرصة للدراري، donc مازال ما محكرينش بزاف في les rules ديالو. okay، donc انت ممكن انك تستغل هذه الفرصة من دابا انك تقاد les comptes، هذه اهم حاجة. والحاجة اللي كندموا عليها اننا في الفترة ديال 2010 وكذا ما قديناش des comptes ديال فيسبوك او لا خدمنا على تويتر ولا شي حاجة، حتى كدوز الموجه وكتبغي تستغل l'opportunité وكتلقى راسك انك معطل. donc حاول انك تقاد les comptes. بغيتي تخدم غادي ندوي على الخدمة العادية باعتبارك كما كنقول influenceur في هذا الوقت، او لا تكون ك marketeur. ندوزو les influenceurs او لا ال user العادي. دابا influenceur علاش كندير ليها هكذا؟ حيت ما بقاتش عندها ديك المعنى، سواء في انستغرام ولا ما بقاتش عندها معنى ان شي واحد كي influencer عليك، بل انه اي واحد beau gosse زوين خضر عينيه او لا شي بنت بحال هكذا، فممكن انها تكون influenceur ولا دري يكون influenceur، غير يبقى غير يبين وجهه ولا شي حاجة. اكثرية كيديروا هادشي ماشي ك business، donc ما كيكونش هو محدد ك business، فقط بغى شوية ديال الاعجاب، بغى شوية ديال ال positive، يعني positive engagement مع الناس، ويقولوا لي انت راك زوين ولا يقول لها انت زوينة ولا شي حاجة، صافي كيبقى غادي بحال هكذا حتى كتجي l'opportunité ولا شي brand deal ولا. donc ما كيكونش هو اول، mais كاين اللي كيكون عارف شنو باغي يدير، سواء كيستغل داكشي اللي عطاه الله او لا بعدا كيخدم بذكي وعارف شنو يزيد في المحتوى ديالو. المهم الا كنت user عادي راه سهلة انك تدخل تيك توك، وكنظن انك الاغلبية اللي كيشوفوا هاد la vidéo غيكونوا déjà مسجلين في تيك توك غير باش يتفرجوا فيديوهات. donc غادي تدخل البلاي ستور او الا عندك نتايا ابل، تدخل ابل ستور ديالكم وغتيليشارجي تيك توك، ومن بعد صافي غتقاد تما compte وصافي راك وليتي user تمايا. من بعد المحتوى ممكن انك تسجل فيديو، ممكن انك تليبسينكي على المزيكات ولا شي حاجة وصافي، وكتبقى تحاول تلعب على les hashtags في الاول. احنا غادي ندوزو après كيفاش تخدم على les hashtags وتفولوي الناس، يعني لا بان لك شي واحد تفولوي باش يدير لك follow back كيما كان ال plan اللي كنا كنديرو شحال هادي في تويتر، او لا كيما خدمنا كيما كتخدم كاع في اي plateforme اخرى او لا في social كياخذها باعتباره ماشي influenceur، كي intégrer ها وسط الفيديو. الا كان مضحك وبنادم بقى كي partager، فداك الفيديو كيمشي ليه viral، وداك الفيديو انت كتكون داير ليه redirect. الفيديو اللي كيكون محطوط كيكون شي حاجة سهله، نقول لك مثلا بحال 123 4.club، شي domaine اللي غتاخذو رخيص، وهذاك ال domaine كي redirecter لك داكشي اللي بغيتي. redirect كديرو انت ال offre اللي بغيتي. ممكن دير random يبقى كل مرة يلوح لك ال offre، ممكن ديرو ال offre تتعياك ديك ال offre دير ال offre اخرى، ممكن ت redirecter ال trafic ل AdSense، mais AdSense ما غاديش يكون نافع اكثر من ماشي بحال في ال affiliate، okay، باعتبار انه ما غاديش يجيك بزاف ديال الناس، واللي كيكون هز ليا ومشى طاباه بوحدو فكيكون شوية intéressé على اللي غير اللي cliqua. donc هادشي هما الطرق اللي كيديروا DeMark. صافي، هادشي اللي كان انه كاين في الموضوع، واللي خصو يعرف الناس انه تيك توك راه غادي وكيكبر، يعني خاص تستغل opportunité من دابا. الا لاحظتوا راه اللي كيعرف داك زاكينغ اللي كيدير في يوتيوب، راه عنده ما عرفت شحال ملايين ديال ال subscribers في يوتيوب، وعنده في انستغرام شي 20 ولا ديال نشوف زاكينغ عنده في انستغرام. نشوف لكم شحال عنده في انستغرام، عنده 21 مليون. ولا مشيتي لتيك توك غتلقى بانه عنده وكذلك واحد 20 مليون تقريبا ديال les followers في تيك توك. عنده محتوى اللي كيلوحو خاص بالضبط التيك توك، وعنده شي حاجات اللي كيلوحو بوحدهم الانستغرام. donc علاش هو كيخدم على هذا الشيء؟ باش يخلي راسو عايش للمستقبل، حيت ما عرفش هو شنو ال plateforme اللي يقدر يعيش. كاين اللي كيحسبوا فيسبوك غيبقى دائما، اولا اليوتيوب غيبقى دائما، ولا راك ما كتعرفش ال market شنو جايبه من هنا للقدام. كيف ما وقع مع ياهو ك social ك search engine، يعني كيف ما وقع مع ياهو ومات لها الحوت مع جوجل، كيف ما وقع مع ماي سبيس او لا الى عقلتوا ال Blogspot وداك الشيء، donc ما مات لهم الحوت مع الفيسبوك وهذا. donc داك الشيء راه كيتغير وانت خاصك ت adapter معاه، يعني واخا كيجيك داك الشيء طفولي ولا صغير راك ما كتعرف فاش غادي ال audio، فاش غادي المستقبل، يعني خاصك تكون انت مستعد لها. ك marketeur بعدا خاصك تكون مستعدة، وك influenceur خاصك تكون يعني قادر على كاع les social، اي social media جاية تكون قادر عليها وتكون حاضر فيها. هادشي اللي كاين. ولا لاحظتي اللي متبع ويل سميث غتلقاه حتى هو راه مشى دابا تلاح لتيك توك، déjà كان تلاح لليوتيوب باش يبقى ي vlogger باش يخلي راسو عايش ك acteur. دابا ويل قريب مشى عاود تلاح لتيك توك. Donc بما انه هو تلاح، فان الناس اللي دايرين به او الناس المتخصصين اللي marketeurs او لا يعني صحاب ال social media اللي كينصحوا ال consultants اللي عنده تمايا، ف راه ما قالوا عليه شي هكذاك، donc عارفين ال potentiel وعارفين شنو جاي. هادشي اللي كاين. انا صراحة بغيت ندوي لكم على هذا الموضوع يعني بالزربه، غير باش نتوما تاخذوا ال opportunité، باش ما تبقاوش نتوما غافلين وتعرفوا شنو كاين. يلا تهلاو ليا في راسكم، نشوفكم فيديو جاي ان شاء الله. بسلام.